غزة. اللهم فرج همهم ونفس كربهم، اللهم نفس كربهم واشف مرضاهم واقبل شهداءهم وارحم موتاهم واجبر كسيرهم وآمن روعهم. اللهم وكن لهم عونا ونصيرا. اللهم وانصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم وكن لهم ولا تكن عليهم. اللهم سدد رميهم وثبت أقدامهم واجمع كلمتهم ووحد صفوفهم واجعل الدائرة لهم وقو شوكتهم. اللهم وعليك بعدوك وعدوهم. اللهم